السلام عليكم ورحمة الله. النهارده إن شاء الله نشوف طريقة عمل الفراخ المشوية في الشواية، طريقة أشهر المحلات والفنادق مع الشيف محمد. ان شاء الله معانا محلول ملح عباره عن حوالي كيلو ميه ساقعه متلجه يا جماعه، زائد حوالي نص كيلو بصل، زائد ربع كيلو ليمون، نص كيلو برتقال، 100 جرام بودره زعفران، 100 جرام زعتر، 200 جرام فلفل، زائد معانا الملح. طبعا معانا الفرخه اهي، حاجه كده ما شاء الله. ده كده زي محلول يا شيف؟ ده المحلول بتاعنا، محلول مش عايزين كميه توابل كتير معانا على الفرخه، احنا عايزين طعم الفرخه يبقى مظبوط. تمام. فاحنا عايزين الطعم بس بتاع المحلول. طبعا هنرص فراخنا كده. طبعا كده هنسيب الفراخ معانا ان شاء الله لمده حوالي ساعه ونص مش اقل. صورين الفرخه على طول معانا ما شاء الله يا جماعه، من التتبيله بيلون معانا على طول، لان بودره الزعفران دايما بتبقى جامده في الفراخ، بتبقى معانا اشيك من الكركم والكاري واطعم كمان. واطعم. الكاري والكركم عشان ما يبقاش مرغوب برضه. لا ما شاء الله هنا، وبعدين ما بتطبعش، بتلون معانا الفرخه بس. تمام. هتسيبها قد ايه بقى يا شيف؟ ساعه ان شاء الله، ساعه ونص. دايما يا جماعه المحلات بره في الشوابل نلاقي الفرخه شكلها بيبرق، ده دايما من نجاح بودره الزعفران معانا في الفرخه. بيستخدموها يعني يا شيف المحلات الكبيره. فدايما نخلي في الشوي معانا دايما بودره زعفران، وما بنلاقيش دايما معانا على التوابل في الفرخه توابل كتير، يا دوب بتشرب معانا بس المحلول، وبنشك الفرخه معانا في السيخ، بتطلع معانا الفرخه شكلها حلو. لكن لو عليها كميه توابل بنلاقي التوابل معانا محروقه، ونلاقي الفرخه طبعا لسه ما استوتش من جوه، فاحنا بنفضل المحلول بيبقى اطعم معانا في الفرخه. تمام كده ان شاء الله عدى ساعه ونص كده، وهنرجع لكم تاني ان شاء الله. ان شاء الله كده بعد ما عدى فوائد ساعه ونص كده يا جماعه، نشك بقى معانا الفراخ على طول في السيخ، وندخل معانا الشوايه. كده معانا الفرخه اهو، هننزل كده على طول في قلب السيخ. كده طريقه الشك معانا. دايما بنفرد الجناح يا جماعه الورك، ونتني الجناح لورا كده بحيث ان الجناح برده ما يتحرقش معانا، والورك بنشد لورا بحيث ان تبقى معانا الفرخه مفروده ما تبقاش مكبوسه قوي. طبعا نفس الطريقه دي يا شيف تنفع في البيت برضه؟ في البيت، في الشوايه بتاعت الفرن بتاعت البيت. نرجع تاني بنشد الورك جامد كده، الورك التاني اهو، دي الشوكه معانا اهو. دايما في شوايه البيت برضو هنلاقي نفس الشوكه. طبعا لسه في التفتيح بقى شيف، اي حاجه برضو يعني لازم الفرخه من جوه بتشيلها. طبعا يعني الفرخه من جوه برضو في اي دهون كتير طبعا، بس بعد ما تتشوي بحيث ان الفرخه يبقى فيها سمين ينزل عليها كده يسوي الفرخه لما معانا الفرخه. تعرق يعني. الله ينور عليك يا استاذ علي. فما ينفعش نخلق اي سمين يا جماعه من الفرخه. كده الفرخه اتشكت معانا، دخل بقى الشوايه على طول. طبعا كده الفراخ بعد ما طلعت معانا من الشوايه يا جماعه، بصوا بقى مفيش توابل كتير لازقه معانا في الفرخه. بصوا جمال الفرخه ده، طبعا اللي احنا كنا بنتكلم عليه، التوابل كتير في الفراخ ما بتبقاش حلوه قوي. بص الجمال، حاجه كده ما شاء الله. بص جمال الفرخه يا استاذ علي. طبعا يا جماعه، طبعا لو في توابل كتير كانت لزقت معانا طبعا والفراخ بتستوي، كان اللون بتاعها كانت اسودت خالص. كده طبعا هنتبل الفلسه معانا اللي هي بصل فلفل طماطم، ونفتح لكم الفراخ على طول. كده دي التتبيله اهي. معانا ملح، زعتر، فلفل، زيت، ده كده يا جماعه الشغل بتاع الفراخ. مش عايز برضو توابل كتير، هو ملح فلفل زعتر شويه زيت، لو شويه خل، طرنشين ليمون، برضو كل ده جميل في الفراخ. لكن بقى احط كزبره احط كمون لا يصح، لا يصح في الفراخ المشويه. ده تفتيح الفرخه معانا اهو ما شاء الله. بنيجي من عند الصدر من هنا كده يا جماعه. لو احنا هنخلي
الفرخه سليمه هنوري لحضراتكم. لو احنا هنعملها برده نصين برده هنوري لحضراتكم. اهم حاجه ايه؟ ننضفها بعد الشويه كده بقى، لان ده بيشبك في السيخ. نيجي من عند الرقبه من هنا كده ونشيلها، ونروح جايين من هنا كده فاتحين معنا الفرخه. نيجي من عند الورك بنفتح اهو بالراحه اهو، عشان لا قدر الله لو في حاجه ما استوتش او في الفراخ حاجه طريه زياده عن اللزوم، بنجيب الورك معانا كده اهو تنشف معانا. الورك اهو سلكناه. بنيجي هنا برده من عند الصدر تاني، بنيجي من عند من فوق الجناح، من بعد الجناح مش من تحت الجناح بالظبط يا جماعه، عشان نفرد معانا الصدر ويبقى شكله جميل معانا. بصوا الجمال، نفرد معانا الفرخه اهو نص الصدر يعني. نص الصدر. الفرخه اتفردت معانا اهو ما شاء الله. لو احنا برضو في نفس الفرخه وهنعمل الفرخه نصين برضو نوري لحضراتكم. بنيجي برضو من هنا برضو بننضف معانا الفرخه كويس، ما بنسيبش فيها اي حاجه بقى او اي متعلقات. يجي الورك من هنا اهو نفتح جامد، اي دهون بتتشال، لان احنا شوينا الفرخه كده خلاص، مش محتاجين الا هي تطلع على الفحم وخلاص. ان شاء الله نفس الشكل ده كده يا استاذ علي. بس احنا يا جماعه احنا مسويين الفراخ زياده عن اللزوم ما شاء الله، مستويه خالص، يعني هي ممكن تتاكل على كده من غير ما تطلع على الفحم. بس طبعا البصل والطماطم والفلفل والتتبيله دي اللي بتديها الطعم بقى، بتديها التيست بتاعنا اللي احنا عايزينه بقى. ايه الفرق طبعا يا شيف بالنسبه للفراخ الفحم والفراخ اللي هي الشوايه اللي هي الفراخ السوري؟ طبعا الفرخه اللي هي السوري يا استاذ علي بتبقى شوايه بس. بتاخد توميه في التتبيل، بتاخد توم كتير، بتاخد اساسي بودره زعفران. اساسي يا جماعه في الفراخ السوري بودره الزعفران، لان بتلاقي الفرخه دايما بتلمع. وبنشم ريحه توم كتير قوي وهي بتتشوي. تمام. بس ما بتطلعش على الفحم لانها بتاخد زياده تتبيل، ما ينفعش تطلع على الفحم تاني. احنا بالنسبه للفرخه اللي احنا بنعملها كده زي ما انتم شايفين، دي فرخه هتبقى معانا تتاكل زي ما هي كده برده سوري، وفي نفس الوقت لو عايزين نطلعها على الفحم هنطلعها على الفحم. تمام. بس طبعا الفراخ اللي هي المشويه شيف اللي هي على الفحم بتبقى اطعم طبعا من السوري. طبعا نكهه الفحم يا استاذ علي لها طعم تاني، وبرده السوري برده جميله برده، مش وحشه، فرخه جميله، بتبقى فرخه برده طعمها جميل. طبعا هناخد الفراخ معانا الاول قبل ما ننزل بالفلسه يا جماعه، هنديها فحم يمين وشمال وبعد كده نرجع بالفلسه تاني. تمام. بحيث احنا لو غطينا هنا كده على طول الفرخه مش هتاخد فحم، فانا عايز اديها الاول لسعه الفحم وبعد كده انزل بالفلسه. اهم حاجه العظم بتاع الفراخ يا جماعه لازم ياخد فحم الاول. طبعا كده يا جماعه بعد ما الفراخ طلعت معانا من على الفحم ونزلت الشكل الجميل اهو، لازم تاخد لسعه الفحم لان دي فراخ مشويه على الفحم. طبعا بتحط تتبيله كتير انت كده ما شاء الله. الف هنا. بعد ما بتاخد وش الفحم كده يا استاذ علي بندي رشه ملح بفلفل بزعتر تاني. كده نطلع على الفحم تاني كده يا جماعه. طبعا دي الفراخ بتاعتنا بعد ما نزلت من على الشوايه واستوت يا جماعه. ده الشكل الجميل بتاعنا اهو، حاجه كده ما شاء الله. دي الفرخه اللي هي السليمه ودي الفرخه اللي هي نصين. الفلسه معانا اهي ما شاء الله. طبعا الفلسه دي بتبقى اطعم من الفراخ نفسها. شوف ما شاء الله، بتتاكل لوحدها كده يا استاذ علي، حاجه كده الف هنا وشفا، واخده من طعم الشوي، واخده من طعم الفرخه مع زعتر مع فلفل. ما ينفعش بقى احط كزبره يا جماعه، احط كمون، كل ده خطا في الشوي، بيغير معانا تماما طعم الشوي. ان شاء الله ده نص الفرخه اهو، نص معانا ما شاء الله. دي الفرخه اللي هي السليمه، الف هنا. شكل الشغل بتاعنا كده يا جماعه. كده شكل الفراخ المشويه كده اتعبت اهي بالشكل دوت. شايفين الجمال، حاجه بسم الله ما شاء الله. تسلم ايدك يا شيف. حبيبي يا استاذ علي.
دي كده الطريقه الصحيحه يا شيخ محمد دي الطريقه الصحيحه المظبوطه بالنسبه للفراخ المشويه بدون ما تسمر معانا من قبل السوى. دي لو استوت او انهارت او غابت معانا في السوى يا جماعه اللون بتاعها ما يسودش، بحيث ان احنا حاطين لها بودره زعفران. بيبقى لونها ذهبي كده وفاتح، لون ذهبي وفاتح وجميل، ولو غابت معانا لونها ما يقفلش. وكده ان شاء الله وصلنا لنهايه الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناه، انتظرونا ان شاء الله في فيديوهات جايه كتير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.